الله على الجمال، والله الريحة لوحدها حكاية. السمان من أجمل وأطعم لحوم الطيور، خفيف على القلب وغني بالبروتين، ولو هنقعد نعد في فوائده محتاجين حلقة لوحدها. سبحان الله. مع بعض هنعرف ازاي نعمل السمان ونفتحه مع كام تركايه صغيره هتفرق معاكم كتير في الطعم والريحه. وهنجهز خلطه رز مظبوطه وتسويه صح وطعم المطعم بس في بيتك. بس ما تنسوش اللايك والشير والكومنت، ولو ما اشتركتوش احب دايما افكرك. بعد ما نضفنا السمان وروقنا عليه من جوه وتخلصنا من الكلاوي واي حاجه تسبب معانا زفاره، وكمان سيبنا جزء من الرجول بعد المفصل بالشكل ده، هنشيل الجزء الخلفي علشان برضه بيسبب زفاره ومش مستحب في الشكل. وهنقص كمان جزء صغير من عظمه الرقبه مكان الذبح، بيكون فيه تجمعات دمويه مسمره شويه وهيسمر اكتر بعد التسويه وهيبقى شكله مش ظريف. وفي نفس الوقت جلد الرقبه هيطول معانا وهيقفل كويس على الحشو بتاعنا، وبينا نورقه او نفتحه من جنب الفخذ، وهنبدأ نفتحه سواء بصوابعنا بالطريقة دي أو هنستخدم معلقة صغيرة وهنقلبها ونفتح بيها تحت الجلد، وده الأسهل والأضمن للي مش متعود. وسواء حمام أو فراخ هنورقه بنفس الطريقة، الموضوع سهل. ولو قلقانين هنخلي بتاع الفراخ يقوم بالمهمة دي. المرحلة دي مهمة جدا علشان زي ما احنا عارفين السمان زفر شوية، فهيحتاج غسيل كويس مع كام تركاية صغيرة علشان ما يكونش فيه أي ريحة مش مستحبة. هنجهز كمية مية مناسبة لعدد السمان بتاعنا، وهنضيف معلقة كبيرة ملح مع ربع كوباية خل على عصير 2 ليمونة ومعلقتين كبار دقيق، ونقلب مظبوط وننزل بالسمان ونسيبه في النقع نص ساعة ما يضرش. بعد فترة النقع هنديله غسلة حلوة ينزل أي دم باقي فيه. وزي ما انتوا شايفين الميه كل ما هنديله حقه في التجهيز كل ما هتنتهي منه اي زفاره. وعلى بال ما السمان يصفي ميته بينا نجهز تركايه صغيره هتفرق معانا كتير في الطعم والريحه. بصله كبيره او بصلتين وسط وهنبشرهم، وعليهم برشه خفيفه من الملح ورشه من الفلفل الاسود على رشه خفيفه من بلح جوز الطيب، وندعكهم مع بعض وهنقسمهم نصين. نص البصل هنعصره كويس من ميته وهنركنه على جنب، هنحتاجه بعد شويه. والنص التاني من البصل بميته هنلف بيه السمان من جوه، هيرفع معانا اي زفره باقيه وهيدينا ريحه وهميه بعد التسويه. ونفس التركايه دي هنعمل بيها الحمام والفراخ الشامورت الصغيره قبل الحشو، اقسم بالله هتفرق معاكم كتير جدا. وبينا نجهز بقيه وصفتنا. الرز اللي هنستخدمه الرز الابيض المصري، مقدار كل سمانه تقريبا كوبايه الا ربع صغيره، او الاسهل ملو قبضه يد بالشكل ده. هناخد الكميه المطلوبه ونغسلها ونسيبها تصفي ونكمل بقيه خطواتنا. طاسه او حله وهننزل فيها بشويه زيت وبزياده شويه، هيساعد كتير ان الرز يفلفل معانا، مع معلقه زبده او سمنه زي ما تحبوا، وعليهم ببصله كبيره مقطعينها. البصل يدبل معانا وياخد لون، وهننزل بالكبد والقوانص بتاعه السمان مقطعينها بحجم يكون مناسب، وعليهم بقرن فلفل اخضر حار هيدينا طعم مع سنه سبايسي. وما ننزلش بالرز الا لما ميه الكبد والقوانص تجف معانا علشان نضمن اننا اتخلصنا نهائي من اي زفره فيهم. حبايبنا اللي بيحطوا الكبد والقوانص نيه والرز يتشرب من زفرتهم، جربوا الطريقه دي هتعجبكم كتير. الرز هياخد تشويحه معانا وهننزل بالميه السخنه. هنضيف مكعب مرق الدجاج كمعزز طعم، ونقدر نستغنى عنه لو مش حابينه. وهنظبط الملح على رشة فلفل اسود كتير، هو العنصر الاساسي في توابل الوصفة، ورشة من بلح جوز الطيب. انا هنا استخدمت جوز الطيب، مع ان بعض حبايبنا بيضيفوا القرفة، هي جميلة بس ما ينفعش استخدمها في المطعم، مش كل الناس بتحبها. اما جوز الطيب ريحتها جميلة ومقبولة للجميع ومش محسوسة، ونقدر نستغنى عنهم الاتنين ونكتفي بالفلفل الاسود والملح بدون اي توابل تانية. ونرجع لوصفتنا. بعد ما ضفنا التوابل وطبعا كل شغلنا على نار هاديه، هنسيب الرز يستوي نص تسويه وهننقله في حاجه واسعه يتهوى معانا ويبرد شويه.
فاكرين شوية البصل اللي قلنا هنحتاجهم بعد شوية؟ هنجيبهم وننزل بيهم على الرز بعد ما يبرد ونديهم تقليبة كويسة. نسيب المعلقة، مفيش أحسن من الإيد، بركة وتوزيع سليم، مش كده ولا إيه؟ التركية الصغيرة دي هتعزز طعم وريحة البصل الفريش في الخلطة، وهتدينا ريحة وطعم تخطف القلب حرفيا. هنحشي السمان وبلاش نكبسه كويس، علشان رغم ان الرز نص سوا الا انه مش هيستوي كويس من قلبه، وهيكون الرز حبايه وحبايه. ولو زودنا في وقت التسويه الرز اللي تحت الجلد هيعجن. باختصار خير الامور الوسط. اهم حاجه واحنا بنحشي تحت الجلد نوزع الحشو مظبوط. احتاجت شويه عادي، هنكمل من الرقبه ونكتف رجل في الفتحة الخلفية والرجل التانية عكسها، نربع الجناحين على الظهر وشكرا. مهم جدا نعمل حساب التسوية، الرز هيزيد. هنجهز حلتنا وكل ما تكون كبيرة هتريحنا، السمان ما يكونش فوق بعضه. شوية مية مناسبين وعليهم ببصلة وحباية طماطم مع جزرة، ونغطي غلوتين ونبخر. حبتين مستكة هيدونا ريحة روعة، مع معلقة صغيرة فلفل اسود حب، و3 4 ورقات لوري او ورق الغار، ونظبط ملح خفيف. غلوتين ونهدي النار علشان نضمن ان مفيش حاجه تفتح مننا، وننزل بالسمان على ظهره نفس تسويه الحمام. هنغطي ونسيب سن التهوية 20 دقيقة بالكتير. بسم الله ما شاء الله، كله طالع تمام، والشوربة ريحتها آخر جمال، ومفيش حاجة فتحت مننا الحمد لله. ولو في حاجة فتحت مننا قبل التسوية عادي، ورقة فويل عليها ورقة زبدة وهنلفها زي البونبوناية وهنسويها مع اخواتها وهتطلع تمام. تعالوا بقى نعمل آخر تركية. طاسة وهننزل بشوية زيت مع معلقة زبدة أو معلقة سمنة المتوفر عندكم، ومعاهم عود من الروزماري أو إكليل الجبل يكون فريش. يسخنوا مع بعض دقيقتين ونرفعهم من على النار، هيدونا ريحة وهمية. كده السمان جاهز معانا. عايزين نكمل في صينية وعلى الفرن عادي، ولو عايزين نحمره في طاسة زيت وزبدة هيكون جميل. بس انا هنا هنزله على الفحم ياخد من ريحة الشوي مع الزبدة والروزماري. حقيقي مش عارف اوصف لكم الريحة وجمالها. ولو ما عندكوش سياخ عادي، شبكة الشوي او شبكة فرن البوتاجاز هتقضي الغرض. واحنا بنسوي النار ما تكونش حامية عن اللزوم، ويكون السمان اعلى من النار من 10 ل 15 سم تقريبا، علشان ما يلسعش وياخد معانا كده لون جميل. وبس كده، واوعدكم انكم هتعملوا احلى سمان بطعم وريحة المطاعم، وبألف هنا عليكم. ولو لسه مكملين معايا لحد دلوقتي يبقى شكرا كتير ليكم، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. دمتم بالخير، سلام.